ما عارفش شحال عندي في stock. Stock ديالي مخربق، les articles ديالي مخربقين، ما عرفتش شنو اللي دخل وشنو اللي خرج من stock ديالي. باغي système اللي نخرج به les factures، باغي système اللي نخرج به البونات، باغي système اللي نتبع به الكريدي ديال ال client ديالي. خديت système، خديت logiciel ديال ادارة تجاره، ولكن اللي خديت من عنده ال système ما عندوش خدمة ما وراء البيع. هادو مشاكل حقيقية للتاجر المغربي، واليوم جبت لكم الحل مع ايكودار. ايكودار برنامج لإدارة التجارة متكامل، اللهم بارك. واجهة سهلة بسيطة، فيه كاع الحوايج الأساسية اللي يحتاجهم التاجر المغربي. ال système خفيف، système موثوق، كيخدم بلا انترنت وحتى بلا انترنت. خدمة عندنا ما وراء البيع، اللهم بارك. خدمة ما وراء البيع خدمة ممتازة، دائما معكم في كل أيام الأسبوع. يعني إيغودار برنامج متكامل، فيه بطبيعة الحال واجهة ديال البيع، اللهم بارك. إلا عندنا produit وعندنا lecteur code à barres كما كتشوفوا كالآتي. إلا عندنا lecteur code à barres اللي هو مربوط مع ايغودار، وعندنا imprimante thermique، اللهم بارك، مرتبطة مع ايغودار ايضا، فنقدروا نستعملوا غير الباركود وندوزو يعني ال produit ديالنا. الا عندنا quantité وحده، عندنا مثلا جوج ديال les quantités، فهنايا نقدروا نطلعوا ال quantité بطبيعة الحال، ثمن البيع total، نقدروا نزيدو produit، نعمرو ال bon ديالنا على هذا الشكل، ونقدروا يعني اما نخلصوا ب espèces ولا carte bancaire ولا كريدي. الا عندنا client بطبيعة الحال كنتعاملوا معاه بالكريدي، نقدروا نختاروه في هذه الواجهه. ففي هذه الحالة نقدر نخلص ب espèces، كيطلع لينا هنايا، نقدروا نطبعوا l'imprimante ب imprimante thermique، نقدروا نطبعوا ال bon كما كتشوفوا، اللهم بارك. ال bon فيه هنايا السمية ديال المحل ديالنا، l'adresse، النمره ديال ال bon، وهنايا يعني les articles منظمين بواحد الطريقة ممتازه، اللهم بارك. بطبيعة الحال نقدروا نطبعوا حتى facture A4. الا كان produit يعني بطبيعة الحال سالا من stock، كيخرج لنا هنا rupture ديال stock، كيخرج لنا هنا انذارات باللي راه les articles سالاو لينا من stock، خصهم يتكومونداو. هنا بطبيعة الحال الا كنتي كتعاني من يعني فوضى في stock ديالك وعشوائيه وما عارفش شنو دخل وشنو خرج، عندنا ليك واجهه، اللهم بارك، متكاملة اللي كيبين لك ال détail ديال ال détail stock ديالك، شنو اللي خرج منه وشنو اللي دخل منه. مثلا هاد l'article فكيبين لنا هنا واجهه ديال بال détail والساعة وشكون اللي خرج والسبب علاش خرج stock يعني من المحل. هنا بطبيعة الحال كيعطيك ال détail ديال ال détail، شكون ال fournisseur ولا ال vendeur ولا ال client اللي خرج لنا هاد ال stock، بشحال خرج يعني و ال total بطبيعة الحال. وهنا منين دخل stock من الاول هو متبع stock، يعني stock كان 30 رجع 29، من بعد 23، من بعد 23 ولا 19، من 19 ولا 17، نقصات جوج ولا 15. يعني كما كتشوفوا واحد détail متكامل باش تجنب العشوائية ديال l'article خرجت ليا من stock وما عارفش علاش خرجت ليا من stock. بطبيعة الحال يعني هاد ال mouvement ديال stock تقدر تطبعو PDF باش تتبع مع الخدامة ديالك وباش تتبع يعني التحرك ديال l'article ديالك في stock. كما كتشوفوا عندنا يعني حتى واجهه فين تجيري المصاريف ديالك، يعني عندك مثلا خدامه وكتجيري المصاريف، المصروف ديالك هاد الشهر هاد العام، تقدر. تزيد المصاريف ديالك، واش كتخلص الكرا، كتخلص الضو، كتخلص الماء، يعني المازوط. شو الخدامة ديالك هنايا تقدر ايضا كل خدام مثلا عطيتيه ال salaire تقدر تقول اش من خدام، واش حماد ولا سعيد. يعني هنايا عندك واجهه فين تجيري المصاريف ديالك. بطبيعة الحال عندك واجهه الا عندك الا كنتي كتعامل بالكريدي مع les clients، عندك واجهه فين تجيري الكناش ديال ال client ديالك. الكناش يعني ال carnet، يعني الا جا عندك ال client وتعامل معاك بالكريدي ففي اخر الشهر هنا كيبانوا لك كاع الحويجات اللي خداهم بالكريدي، بحال الشكل ديال ال carnet اللي كنتعاملوا معاه به في الحانوت، وتقدر تطبع ليه يعني الكريدي ديالو ويقدر يشوفو وتكونتروليه معاه. تقدر تزيد دور ال caissier اللي غيشوف الاساسيات اللي يحتاجهم. بطبيعة الحال ما غاديش يشوف كل شيء، ولكن غيشوف غير الاساسيات والحويجات الضرورية باش يخدم. هنا الا عندك بزاف ديال الديبويات تقدر تزيد بزاف ديال الديبويات. فهنا عندك dépôt principal، عندي dépôt مثلا حي كريمة وسيدي عثمان، فنقدر نزيدهم ونقدر ناكتيفيهم بطبيعة الحال. وهنا كيبانوا لك يعني الديبويات ديالي، وكل dépôt عنده stock ديالو، عنده المسائل ديالو، يعني باستقلاليه. وتقدر بطبيعة الحال دير mouvement ولا التنقيل ديال السلع ما بين les stocks. بطبيعة الحال عندك هنايا واجهه ديال les articles ديالك، ها انت بالتصويره، بالباركود، بالسميه، بال catégorie ديالهم، يعني وكل article عندك ثمن البيع، ثمن الشراء، la marge او لا هامش الربح ديالك، وشحال بقى عندي في stock. مثلا هنايا شحال بقى عندي هاد l'article في stock ديالي. هنا الا كنتي كتعامل ب les factures les BL تقدر تعمر les factures ديالك بطبيعة الحال، يعني تقدر تعمر facture ديالك وتقدر تطبع facture بهذا الشكل. شوف اللهم بارك l'en-tête ديالك باللوغو ديالك ب l'adresse ال quantité المجموع بال TVA، هنايا الكاش ديالك والكاش ديال ال signature ديال ال client ديالك الا دوزتي معاه الخلاص. بطبيعة الحال هنا عندك l'en-tête ديالك، يعني design يعني تصميم، اللهم بارك كتخدم باحترافيه، اللهم بارك كتخدم باحترافيه وكتخدم بالتنظيم. بطبيعة الحال عندك واجهه ديال relevé de compte، يعني باش كتبع الحساب ديال les clients ديالك اللي كتعامل معاهم بالفاكتورات، يعني شحال من client، شحال كيتسالني، شحال عطيت ليه، شحال خلصت ليه، شحال باقي ما دفعش ليه. بطبيعة الحال هنايا عندك les devis، تقدر دير les devis ديالك، يعني عندك كاع الحويجات الاساسيات المهمة بطبيعة الحال اللي تحتاجهم للتجارة ناجحة، تجارة منظمة. وهذا التنظيم كينعكس انعكاس مباشر على الفلوس ديالك وعلى حتى شحال كتخسر في العشوائية. بطبيعة الحال العشوائية كتضيع عليك الفلوس وكتضيع الوقت. وهنا عندك يعني بلاصة فين تلقى يعني تقرير وارقام مهمة للتجارة ديالك، شحال عندي، شحال درت chiffre d'affaires، شحال عندي في la caisse، شحال درت ديال les factures، les bons de livraison، شحال عندي يعني الديون العملاء، شحال كنتسالهم، راس المال ديال stock ديالي. وهنا التفاصيل، شنو كيتمشى شنو ما كيتمشاش، يعني المدة الزمنية ديالي، كيفاش تطور المبيعات ديالي، شنو هما les produits ولا المنتجات اللي كيتمشاو مزيان. بطبيعة الحال باش كتاخد خلاصات شكون المنتجات اللي ركز عليهم. وهنا عندك بطبيعة الحال تفاصيل ايضا اضافية على الموردين ديالك، ارقام مهمة وجد مهمة باش بطبيعة الحال تعرف التجارة ديالك، الخبايا ديالها شنو كيتمشى. هنا بطبيعة الحال تقدر تزيد اللوغو ديالك، المعلومات الاساسية على التجارة ديالك، تحيد مثلا شي حويجات ما كتستعملهمش طفيهم باش ما ياثروش عليك وباش ما يبرزطوكش في الخدمة اللي هما زايدين بالنسبة لك في الخدمة ديالك. هذا هو ايكودار système، اللهم بارك، système يعني متكامل. تواصل معنا، دخل عند ال site ديالنا egodar.com، ها هو ال site ديالنا egodar.com. هنا تعرف الاساسيات ديال ايكودار.